الرحيم. من غرفة عمليات كتائب أبو الفوارس، معكم العميد المنشق أبو فارس من المغترب. سلاح وصار فيه، شو بدكم؟ ذخيرة صارت للسما، بدنا شغل هلا. حصار مدن، قصر الرئيس ما بيهمنا، بده ينقصف بده ينقصف، بس في لازم انتم في مجموعة لازم تنسحب. قلنا لكم مليون مرة بين الأحياء الشعبية لا تقعدوا، لا تقعدوا أخي. يعني وين لا أقول لكم روحوا انزحوا على باريس، انزحوا على أمريكا، جنبكم الشانزليزيه، بدكم كلياتكم هذا الكلام اللي عندي. وشغلة ثانية مهمة جدا، كلها المفروض الكتائب كلها تنضم، تتحدوا. حاجة هاي الفرقة، حاجة الفرقة، يعني كلياتكم لازم تتحدوا، يعني تحت لوائي، يعني خليكم معي، خليكم معي. هلا انت شو عم تساوي؟ على اليمين ارفع الشاشة، اخذتوا المواقع؟ جاهزين؟ بسم الله. لك لك اضربه، لك اضربه، لك شده، لك اضرب، شو؟ كمان كمان كمان. يلعن وينه وينه؟ هجو هجو هجو. بس حابب لكم هاي رسالة للمنظرين على الجيش الحر. أنا حابب أقول كلمة مهمة جدا. نحن مهمتنا دعم، مهمتنا رفع معنويات، مهمتنا بالمغترب انه نكون نوصل رسالة للجيش الحر توعيه. اما موضوع التنظير وموضوع الخطط الاستراتيجية، اهل الارض احسن منا، اللي عم يشتغلوا على الارض احسن منا. فرجاء رجاء اذا في كلمة منيحة بنحكيها، اذا ما في كلمة منيحة خلينا قاعدين يعني ساكتين ونقول الله يحميهم، الله يكون معهم، الله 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 يسدد رميهم. معكم رئيس كتيبة المنظرين أبو فارس.